بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. باب في ثواب حسن الخلق. قال الله تعالى مثنيا على حبيبه وصفيه وخليله وأشرف خلقه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم: وإنك لعلى خلق عظيم. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال: لم يكن رسول الله صلى الله عليه وسلم فاحشا ولا متفحشا، وكان يقول: إن من خياركم أحسنكم أخلاقا. رواه البخاري ومسلم. وعن النواس بن سمعان رضي الله عنه قال: سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن البر والإثم، فقال: البر حسن الخلق، والإثم ما حاك في صدرك وكرهت أن يطلع عليه الناس. رواه مسلم. وعن أبي قلابة عن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن من أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا وألطفهم بأهله. رواه الترمذي وقال: هذا حديث حسن. ورواه الحاكم قال: هذا حديث صحيح على شرطهما، يعني على شرط البخاري ومسلم. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألا أخبركم بخيالكم؟ قالوا: بلى يا رسول الله. قال: أطولكم أعمارا وأحسنكم أخلاقا. رواه البزار وصححه ابن حبان. وعنه رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا، وخياركم خياركم لأهله. رواه أبو داود والترمذي وقال: هذا حديث حسن صحيح. وعن أسامة بن شريك رضي الله عنه قال: كنا جلوسا عند النبي صلى الله عليه وسلم كأنما على رؤوسنا الطير ما يتكلم منا متكلم، إذ جاءه أناس فقالوا: من أحب عباد الله إلى الله؟ قال: أحسنهم خلقا. رواه الطبراني بإسناد على شرط الصحيح وابن حبان. وفي رواية لابن حبان قالوا: يا رسول الله، فما خير ما أعطي الإنسان؟ قال: خلق حسن. وعن عمر بن قتادة رضي الله عنه أن رجلا قال: يا رسول الله، أي الصلاة أفضل؟ قال: طول القنوت. قال: فأي الصدقة أفضل؟ قال: جهد المقل. قال: أي المؤمنين أكمل إيمانا؟ قال: أحسنهم خلقا. رواه الطبراني وإسناده حسن. وعن جابر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن من أحبكم وأقربكم مني مجلسا يوم القيامة أحسنكم أخلاقا. رواه الترمذي وقال: هذا حديث حسن. وعن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ألا أخبركم بأحبكم إلي وأقربكم مني مجلسا يوم القيامة؟ فأعادها ثلاثا أو مرتين. قالوا: نعم يا رسول الله. قال: أحسنكم خلقا. رواه أحمد وابن حبان. وعن أبي ثعلبة الخشني رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أحبكم إلي وأقربكم مني في الآخرة محاسنكم أخلاقا، وإن أبغضكم إلي وأبعدكم مني في الآخرة أسوأكم أخلاقا. رواه أحمد بإسناد رجاله رجال الصحيح وصححه ابن حبان. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال: سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن أكثر ما يدخل الناس الجنة، فقال: تقوى الله وحسن خلق. وسئل عن أكثر ما يدخل الناس النار، فقال: الفم والفرج. رواه الترمذي وقال: هذا حديث حسن صحيح، وصحه ابن حبان. وعن أنس رضي الله عنه قال: لقي رسول الله صلى الله عليه وسلم أبا ذر
فقال يا بادر ألا أدلك على خصلتين هما أخف على الظهر وأثقل في الميزان من غيرهما؟ قال بلى يا رسول الله. قال عليك بحسن الخلق وطول الصمت، فوالذي نفسي بيده ما عمل الخلائق بمثلهما. رواه أبو يعلى والبزار والطبراني، وأحد أسانيدهم صحيح. ورواه أبو الشيخ في الثواب من حديث أبي الدرداء رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا أبا الدرداء ألا أنبئك بأمرين خفيف مؤنتهما عظيم أجرهما لم يلق الله عز وجل بمثلهما لم يلق الله عز وجل بمثلهما طول الصمت وحسن الخلق. يعني حسن الخلق وطول الصمت يعني الإنسان لا يتكلم بدون فائدة، لا يتكلم فيما لا يعنيه، إما أن يكون صامتا أو يذكر الله. نعم، لا يتكلم فيما لا يعنيه، يكون صامتا أو يذكر الله. نعم. وعن أبي الدرداء رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال ما شيء أثقل في ميزان المؤمن يوم القيامة من خلق حسن. رواه داود والترمذي وقال هذا حديث حسن صحيح. وعن أبي أمامة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أنا زعيم ببيت في ربض الجنة لمن ترك المراء وإن كان محقا، وببيت في وسط الجنة لمن ترك الكذب وإن كان مازحا، وببيت في أعلى الجنة لمن حسن خلقه أو لمن حسن خلقه. رواه أبو داود وابن ماجه والترمذي وقال هذا حديث حسن. الزعيم الكفيل، يعني النبي الكريم صلى الله عليه وسلم كفل لمن حسن خلقه ببيت في أعلى الجنة. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله ليبلغ العبد بحسن خلقه درجة الصوم والصلاة. رواه الطبراني والحاكم وقال هذا حديث صحيح على شرط مسلم ووافقه الذهبي. وعن عائشة رضي الله عنها قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن المؤمن ليدرك بحسن خلقه درجة الصائم القائم. رواه أبو داود وصححه ابن حبان وأخرجه الحاكم وقال هذا حديث صحيح على شرط البخاري ومسلم، إلا أنه قال إن المؤمن ليدرك بحسن الخلق درجة قائم الليل وصائم النهار. هذا وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.